تداوى في عهده من يئس من أسقامه الدواء، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله من اتبعه كان على الهدى ومن عصاه كان في الغواية مردا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما يترى. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، وينبغي لمن سمع غيبة مسلم أن يردها ويزجر قائلها، فإن لم ينزجر بالكلام والنصيحة تنحى عنه وفارق مجلسه. وكان ميمون بن سياه لا يرتاب ولا يدع أحدا يرتاب عنده، ينهاه فإن انتهى وإلا طمعا. فصنع عبد الله سمعك عن سماع الغيبة. قال عمرو بن عتبة: نزه سمعك عن استماع الخنا كما تنزه لسانك عن النطق به. ويجب على المغتاب التوبة بأن يقلع عنها ويندم على فعله ويعزم على ألا يعود إليها، ولا يشترط إعلام من اغتاب ولا التحلل منه ولا طلب البراءة من غيبته على الصحيح من قول العلماء، لأن في إعلامه إدخال غم عليه، وقد ينتج عن إخباره خصام أو نفرة أو تقاطع أو تهاجر أو إيذاؤه أو تهزيمه أو تكبيره. قال ابن المبارك: لا تؤذوه مرتين، ويدعو له دعاء يكون إحسانا إليه في مقابل مظلمته. وصلوا وسلموا على أحمد الهادي شفيع الورى الضراء، فمن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه